مرحبا بكم، السلام عليكم، مرحبا بالجميع، تحية لكم فيما كنتوا، مرحبا بجميع المشتركين معي في القناة، ومرحبا كذلك بجميع الناس اللي انضموا جدد للقناة، وكذلك كنرحب بجميع الناس اللي شافوا الفيديو صدفة. نقول لكم اذا كنتوا عاد مازال ما اشتركتوش، من فضلكم اذا بغيتوا تشتركوا في القناة وتنضموا الينا، وكذلك ما تنساوش الاخوان الاخوات امر مهم تفعلوا الجرس باش هكذا يوصلكم جميع الفيديوهات. كيف العادة يوم جديد فيديو جديد. اليوم الإخوان والأخوات كيف كتشوفوا من العنوان جيت نتكلم لكم على واحد لو شاك سوليداريتي. يعني هذه معلومة عرفتها يلا نهار الجمعة، وقلت أنني نجي نقسم معكم هذه المعلومة، ربما يكون شي واحد منكم من المشتركين يستافد منها. هاد لو شاك سوليداريتي اللي هو شفتو دايراتو لو فال دو مارن ديبارتمون، يعني هي اللي دايره هاد لو شاك سوليداريتي. هاد لو شاك سوليداريتي كيطراوح الثمن ديالو ما بين 30 اورو حتى ل 60 اورو، واللي كيصيفطوها في الكونت ديال الناس اللي تكون يعني مناسبه لي كريتير اللي هما طلبوهم. وشنو هما طلبوا؟ قال لك كو فو نيت با امبوزابل، يعني ما كتخلصش الضريبه. صايي هذا هو الشرط ديالهم. اذا كنت ما تخلصش الضريبه غادي تصيفط لو ديبارتمون ان كوريي، غادي دير فيه فوتوكوبي نتاع لا بياس نتاع الورقه نتاع لي زامبو، وكذلك غادي دير فيه ان غيب. بهذاك لو غيب بطبيعه الحال راه فيه لو نيميرو دو كونت، بالتالي غادي يقدروا يصيفطوا لكم في هذاك لو كونت ديالكم. هاد لو شاك سوليداريتي اللي دايرته لو ديبارتمون تاع لو فال دو مارن، انا الاخوان الاخوات ما عارفاش واش كاين في جميع لي ديبارتمون. انا فقط غادي نقول لكم المعلومه اللي عرفتها، وانتم تقدروا تسالوا من جهتكم واش حتى نتوما الديبارتمون ديالكم دايره هاد لو شاك سوليداريتي. حيت بعض المرات كاين شي حوايج ما كنعرفوهمش حتى كنسولو او اننا كنسمعوهم يعني صدفه. لو ديبارتمون تاع فال دو مارن او اي ديبارتمون فاش كدير هاد لي شاك سوليداريتي، المهم هما قالوا انهم دايرينها لانسكريبسيون راها كاينه حتى لو 31 ديسمبر، وهما بغاو يعطيو هاد لا سوم دارجون. كيف كنقولوا حنايا بغاو يفرحوا بها الناس، يعني في هاد لي كيزون دي ريفوني مودست اللي عندهم واحد الدخل اللي هو يعني محدود، او دخل يعني مهم يعني ماشي كبير بزاف، باش يفرحوهم بمناسبه هاد الاعياد نتاع اعياد الميلاد ديالهم هنايا في فرنسا. وكيف قلت ان لانسكريبسيون كاينه حتى لو 31 ديسمبر. الاخوان والاخوات اذا كنتوا مشاركين معايا في القناه وشفتوا هاد الفيديو، غير غادي نقول لا دات نتاع اليوم باش اون سي جامي الناس اللي غادي يجيو من بعد فاش يشوفوا هاد الفيديو باش ما يمساكين ما يديهمش الغلط وتسحاب لهم هاد لو شاك سوليداريتي راه موجود على طول السنه، او انه الوغ انا اللي نهضر عليه وهو انه لو شاك سوليداريتي نتاع لو موا دو ديسمبر 2019 نتاع سنه 2019، ديسمبر 2019، واللي غادي يتعطى بمناسبه يعني لي فات نتاع اعياد الميلاد. هاد لو شاك سوليداريتي زعما هو غير ان كود بوس كيف قلت باش يفرحوا به الناس. غادي نخلي لكم الاخوان والاخوات لو لين، وغادي نخلي لكم العنوان في صندوق الوصف، وغادي كذلك نشرح لكم باغ انترنت. يعني الفيديو ديال اليوم جا غير خفيف ظريف غير باش الاخوان والاخوات نوصل لكم المعلومه، وربما تفرحوا انه اذا كنتوا حتى نتوما من المستفيدين. الخوت والاخوات اذا كنتوا معايا مشاركين في القناه كيف قلتوا من لو فال دو مارن او ما كنتوش من لو فال دو مارن وتعرفوا ناس انهم يسكنوا في الديبارتمون تاع لو فال دو مارن، تقدروا انكم تمرروا لهم المعلومه وكذلك حتى هما يستافدوا معنا. الان اخوان الاخوات غادي قبل ما نختم الفيديو غادي نخليكم تشوفوا مع الشرح اللي شرحت لكم باغ انترنت، وانايا انتهى الدور ديالي هنايا، ونقول لكم في امان الله وفيديو جديد اخر ان شاء الله، وبسلامه وشكرا على المتابعه. هو كيف قلت لكم غادي تدخلوا لا بار دو ريشيرش نتاع فوالا باغ انترنت جوجل، فوالا، وغادي في لا بار دو ريشيرش غادي نكتبوا شيك دو سوليداريتي فال دو مار 2019. فوالا ها هو ما جيت نكمل حتى عطاهاني هو في لا بار دو ريشيرش، يعني هاد الحاجه راها سا اكزيست كاينه شيك دو سوليداريتي فال دو مار 2019. فوالا الوغ فاش يعطيكم هاد لاباج
غادي تمشيو لهنايا اد Val-de-Marne Solidarité, les inscriptions sont ouvertes. تكليكيو عليها. Voilà. Si vous n'êtes pas imposable et que vous résidez dans le Val-de-Marne, une aide financière peut vous être proposée sur les fêtes de fin d'année. Vous avez jusqu'au 31 décembre pour vous inscrire. يعني عندكم الوقت في هذا الشهر هذا. Voilà. القيمة ديالها وهو un coupon de coup de pouce entre 30 et 60 euros pour foyer fiscal en fonction de sa composition. يعني هذه معاونة للناس يعني بمناسبة يعني هاد لي فات نتاع لو فان داني. باش انكم تقدروا يكون عندكم هاد المساعدة هادي غادي تصيفطوا لافي دامبوزيسيون ديالكم نتاع سنة 2018 ريفوني نتاع 2018 و ان ريب. فوالا تقدروا ديروا لا دوموند اون لين ولكن لا دوموند اون لين خصكم تكونوا لا دوموند اون لين خصكم تكونوا ديجا مانسكريين يعني عندكم ان كونت بيرسونيل في هذا لو المهم تاع لو كونت ديبارتمونطال ولكن الاغلبيه يمكن يقدر ما يكونش عندهم. انا ما عنديش هذا الاخر مي تقدروا تصيفطوا هنايا يعني سي بلو فاسيل انكم ديروا في ان كوريي وتصيفطوا Val-de-Marne Solidarité Conseil départemental du Val-de-Marne 94054 Créteil Cedex. فوالا يعني الامر ساهل. هي كنتو ما كتخلصوش الضرائب غادي تصيفطوا فقط لو غيب و لافي دامبوزيسيون. فوالا كان هذا هو يعني الشرح اللي بغيت نقول لكم. ولا نتمنى انه يكونوا الناس يعني ساكنين في فالدمارن وانهم يقدروا يستافدوا من هذا. ما عرفتش واش هذا الشيء معمم جميعا يعني على فرنسا، ما عرفت. نقول لكم في امان الله وفيديو قادم ان شاء الله.